الرحمن الرحيم. دلوقتي ما هنبدا اللوكال اكزامينشن لحاله الابدومين. طبعا الابدومين كلوكال اكزامينشن هي اسهل انواع الحالات الاكزامينشن. يعني بصراحه الامتحان عباره عن ايه؟ بالبيت ليفر بالبيت سبلين وبركاس فول اسايتس. ده الامتحان. مشكله الابدومين هي اسئلته. يعني اسئلته ساعتها معاك في الدايجنوزس، طب في الهيرزيزس، طب ليفر سيروزس. طيب قول لي ايه اللي يعمل مثلا تندر هيباتوميجالي؟ ايه اللي يعمل بالسيتنج ليفر؟ ايه اللي يعمل هيوج سبلين؟ لان كل واحد دي عباره عن ليه شويه اسباب لازم تحفظه قبل ما تخش الامتحان. لو حبيت نخش على اللوكال اكزامينشن هتقابله عباره عن الاتي: رقم 1 انسبكشن، 2 بالبيشن، 3 بيركشن، 4 اوسكالتيشن. اول حاجه الانسبكشن بتاع الابدومين عباره عن حاجتين جنرال، ثم عباره عن انتيرو ابدومينال وول، ثم الباك. الحاجتين جنرال عندنا رقم 1 عباره عن الكونتور اوف ذا ابدومين. ايه الكونتور اوف ذا ابدومين؟ طبعا انا في الامتحان وفي الانسبكشن اكسبوز البيشنت فروم ذا نيبل اب تو ذا ني ويز كفر جينيتاليا. لو انا حبيت اتكلم على اول حاجه في الجنرال هي كونتور اوف ذا ابدومين، عندنا رقم 1 لازم نعرف النورمال كونتور. النورمال كونتور اوف ذا ابدومين از واحد عنده بريزيرف تويست، يعني عنده ويست لجوه، and البطن سلايتلي سكافويد، يعني داخله كونكيف شويه لجوه. لكن احنا لو بصينا هنا على البطن الاقي البطن مالها؟ البطن از ديستندد من الجوانب. اللي يعمل كده يا جماعه ديستنشن ابدومين 5 اف اللي انتوا حافظينهم من ايام النساء. رقم 1 فلويد اسايتس، 2 فات اوبستي، 3 فلاتولنس، 4 فيتس بريجننت، 5 فول بلادر، 6 فايبرويد. دي الحاجات اللي بتعمل ديستنشن الابدومين ديفرنشال ديفرنس بتاعها. طيب رقم 2 بشوف الموفمنت مع الريسبيريشن، بشوف الموفمنت مع الريسبيريشن. بتنفس كده عبد الناصر. بصوا يا جماعه البطن فريلي موبايل ويز ريسبيريشن، مفيش مشاكل. امال ايه اللي يعمل مشاكل في الريسبيريشن؟ يعمل مشاكل في الريسبيريشن رقم 1 لو عنده تنس اسايتس، لو عنده تنس بطنه قد كده تنس اسايتس مش عارف يتحرك، رقم 1. رقم 2 اللي يعمل كده تاني لو العيان عنده بيريتونايتس، لان الحركه بتوجعه فمش هيتحرك. مفهوم؟ ده رقم 1. رقم 2 بتكلم على الانتيرو ابدومينال وول. الانتيرو ابدومينال وول بتكلم في الانسبكشن حاجات في الميد لاين وحاجات في السايدز، حاجات في الميد لاين وحاجات في السايدز. في الميد لاين ابدا من فوق لتحت. رقم 1 سبكوستال انجل. سبكوستال انجل يا جماعه باينه كده ان هي ايه؟ شكلها كده. لو هي مش باينه قوي انا هوضحها شويه ان احط ايدي على اخر كوستال مارجن، باينه هي اوبتيوس، باينه هي اوبتيوس. ايه اللي يعمل اوبتيوس؟ هو كرونيك انكريز في الانترا ابدومينال بريشر. كرونيك انكريز في الانترا ابدومينال بريشر. رقم 1. رقم 2 بنشوف ايبيجاستيك بالسيشن. روح ناس كده وقف نفسك ناصر. في حاجه بسيطه هنشوف جايه منين. رقم 3 بنشوف حاجه اسمها بيريستالتيك موفمنت. ساعات مع لو عندك رفيع شويه بنشوف البيريستالتيك موفمنت، بالذات لو عنده كوليك او عنده دايريه بنشوف مع البيريستالتيك موفمنت بتبقى واضحه. ثم الدايفركيشن اوف ريكتاي. ايه الدايفركيشن اوف ريكتاي؟ ان لما عاد يهم في راسه اللي يحصل بالظبط وايدنينج وستريكشن اوف لينيا قلبه، تبعد عن بعض وممكن حتى اللينيا قلبه ديفالج في النص. ازاي؟ هم براسك كمان شويه. شايفين حصل ايه يا جماعه؟ ارفع رجليك. شايفين يا جماعه حصل ايه؟ ديفالج، دي اللينيا قلبه. نزل رجليك. ده الريكتس ابدومينس هنا وهنا. هم براسك تاني. شايفين حصل ايه؟ دي اللينيا قلبه بينهم العضلات، دي الريكتس ابدومينس. دي انديكيتنج طبعا حاجتين. رقم 1 ويكنس في الابدومينال ماسل، 2 كرونيك انكريز في الانترا ابدومينال بريشر. يبقى انا قلت رقم 1 سبكوستال انجل، 2 ايبيجاستيك بالسيشن، 3 بريستالتيك موفمنت، 4 دايفركيشن اوف ريكتاي. 5 عندنا الامبلايتس. لما يجي كومنت على الامبلايتس رقم 1 لازم اشوف السايت بتاعها، 2 الشيب، 3 الكومبليكيشن. السايت رقم 1 النورمال امبلايتس. انا حاطط يا جماعه هنا على السيرفيس فيو، هنا يا جماعه على السيف ستيرن. النورمال امبلايتس از ميد واي بتوين هنا وهنا، لكن واضح ان هي شيفتد داون وورز indicating increased pressure في الابر compartment of the abdomen. عنده هيباتوميجالي او عنده سبلينوميجالي، عاملين ايه يا جماعه؟ زقين امبلايتس تحت. طيب ولو الدكتور سالك ايه اللي يخلي شيفت الامبلايتس لفوق؟ لو عندك بيلفيك ماس
زي تيومر او لكن ستيل اشهر سبب هو لو العيانه مش عيانه، هي بريجننسي، واحد طبيعي انسانه طبيعيه بقت بريجننت، ده الامبريكس شيفت ابورد. ده بالنسبه للسايت. هنا شيفت داون وورد عشان الليفر والسبلين نزلت تحت. الشيب دي انفيرتد يعني داخله جوه، دي انفيرتد. امال ايه الابنورماليتي بقى؟ انفيرتد او فلات. انفيرتد ايه اللي يعمل انفيرجن؟ هو كرونيك انكريز في الانترا ابدومينال بريشر. ثم بعد كده على الكومبليكيشن. ايه هي الكومبليكيشن اوف الامبلايكس؟ رقم واحد اللي هي يا جماعه بنشوف اكسبنسايد امبلس من كف، لازم العيان يقف. عشان عارفين يا جماعه اي اكسبنسايد امبلس من كف لازم العيان خطوه في الجراحه، فيمورال هيرنيا، جوال هيرنيا، بارا امبلايكال هيرنيا، عشان يقف بقول له كح واشوف امبلس من كف. كح كده تقريبا مفيش امبلس من كف ولا حاجه، هو واقف طبعا. رقم اثنين بشوف كومبليكيشن ثانيه زي دايليتد فينز. دايليتد فين اراوند ذا امبلايك اسمها كابوت نودوزا اللي بتنديكيت بورتوستيميك شانت نتيجه بورتال هايبرتنشن. رقم ثلاثه بشوف اذر كومبليكيشن زي الديسشارج. زي ايه ديسشارج؟ زي مثلا واحد طلع مثلا ستول اللي عنده فيستولا، مالجنت فيستولا، فتح على الانتستين، فتح على الامبلايكس. او اليورين، طلع يورين. يورين حاجه اسمها بيتنت يوريكس. هو اليوريكس هو الريمننت، وهو كان الاورجن بتاع اليورينري سيستم. ساعات بقى في ريمننت منه موجود او بيتنت، تفتح على البلادر من جوه وتفتح على الامبلايكس من هنا وتلاقي الطفل الصغير منزل يورين. ده الام بتشتكي لك الحق يا دكتور انا ابني منزل ميه من سرته، هي مش ميه، هو يورين، بيتنت يوريكس. يبقى ستول او يورين، او ممكن بص ازاي؟ عنده بيرتونايتس، التهاب بيرتونايتس. البيرتونايتس ده يا جماعه فتح على الامبلايكس وطلع بص. اذا الكوميونيكيشن قلنا كابل دوزا، قلنا ديسشارج، قلنا امباس كونكاف. ساعات بنلاقي كومبليكيشن ثانيه بيجمنتيشن، زي مثلا ده السودا بيجمنتيشن زي الاتشن ديزيز، او الكولين ساين اللي هو فلويد ديسكاليشن بيحصل مع اكيوت هيموريج بانكيراتايتس. طيب او ممكن نلاقي عندنا نديولز. ايه اللي يعمل نديول اراوند الامبلايكس؟ مالجنسي في الانترا ابدومينال مالجنسي، او تي بي ممكن يعمل كده، تي بي بروتونايتس ممكن عنده نديول اراوند ذا امبلايكس. دي كومبليكيشن تاني بتاع الامبلايكس. ثم بعد كده نخش على البيوبيك هير. لازم نعرف النورمال بيوبيك هير ديستريبيوشن ان فيميل مختلف عنه ان ميل. ان فيميل بيكون ليه برود ابر بوردرز، مش واصل الامبلايكس، لكن ان ميل بيكون ترانجولار والايبكس واصله للامبلايكس. واضح يا جماعه ان هو فيمينايل ديستريبيوشن. والسؤال ليه؟ ليه فيمينايل ديستريبيوشن؟ علشان عنده طبعا ليفر سيل فيلير عملت اكيوميليشن اوف استروجين. المفروض الليفر يكسر الاستروجين. الاستروجين ما بيكسرش، ليفر بايظ، فبيزيد الاستروجين يعمل فيمينايل ديستريبيوشن اوف بيوبيك هير. اخر حاجه في الرجاله بنشوف الكورد في السكروتم. ليه بنشوفه؟ ساعات بالهرزيز تعمل حاجه اسمها بيدد كورد. يعني ايه بيدد كورد؟ عامل زي السبحه او ماسس، الهرز الماسس في الكورد. يبقى من فوق لتحت شفنا ايه؟ شفنا السبكوستال انجل، شفنا الجاستيك بوستيشن، شفنا الدايفيكيشن في الداي، شفنا البرستالتيك موفمنت، شفنا الامبلايكا، شفنا البيوبيك هير، شفنا السكروتم. طيب نيجي في السايدز. نشوف ازاي في السايد حاجه فوق وحاجه تحت بينهم 5 اس. حاجه فوق اللي هي جاي ليكو ماستر، بعمل كده وابص على العيان وش العيان، مفيش مشاكل عندي، مفيش مشاكل. طب ايه اللي يعمل جاي ليكو ماستر؟ رقم 1 ليفر سيل فيلير، استروجين يزيد. رقم 2 دراجز. اللي عنده يا جماعه عنده اسايتس، عنده لور ليمبيدين، فاديله سايميتيدين، اسف بديله سبيرولاكتون، مش عامله سايميتيدين عشان عنده يا جماعه جي اي تي كونجيشن. يبقى سايميتيدين وسبيرولاكتون ممكن يعملوا جاي ليكو ماستر. رقم 2 الهيرنال اورفيسيس، فيمورايد او انجوين هيرنيا، والعين وقفه وقول كح وشوف امبلس كف. حاجه فوق حاجه تحت، حاجه فوق جانيك ماستي، حاجه تحت هيرنيا، بينهم 5 اس. اول اس سكار. في سكار عندي؟ مفيش سكار. طب لو لقيت سكار هو ايه؟ لازم اكومنت على السكار، لازم اكومنت على السكار. هل هو الهيلينج برايمري ولا سكندري انتنشن؟ طب اعرف ازاي برايمري ولا سكندري؟ برايمري خط رفيع نضيف كده، سكندري يبقى تخين شويه. رقم 1. رقم 2 اسمي السكار، هل هو سبكوستال سكار؟ هل هو كوخر سكار؟ هل هو مكبيرني؟ زي ما خدتوها في الجراحه تسميه السكارز، انواع السكارز ايه في الجراحه. رقم 3 بشوف كومبليكيشن في السكار. زي ايه الكومبليكيشن؟ زي مثلا في كلويد، في هايبرتروفي في السكار، هل في مثلا انسيشن هيرنيا، في هيرنيا،
هل مثلا في ديهيسنس، هل في انفكشن في السكار، هل في ساينس، هل في فيستولا، كل ده يتقال لو لقيت سكار. هذا رقم واحد سكار. رقم اثنين نشوفها في الابدومين اللي هي الاسترايا. وعندي كم نوع من الاسترايا؟ عندي 3 انواع من الاسترايا. اول نوع من الاسترايا قلبه وهي خطوط بيضاء تحصل اللي حصل ديستنشن ابدومين سريع، زي مثلا اسايتس، زي اوبيستي فظيعه مره واحده، زي مثلا حصل مع البريجنسي. الاسترايا دي عباره عن خطوط بيضاء سببها حصل رابشر اوف الاستيك تيشو، رابشر اوف الاستيك تيشو اللي موجود في السكين، فاكسبوز السبكيوتينيوس فات اللي هو لونه ابيض، اسمها سترايا قلبه. في نوع ثاني اسمه سترايا روبرا بيحصل مع الكوشي سندروم او كوشينويد اللي هو كروموسوم ثيرابي. في نوع ثالث سترايا نيجرا بيحصل مع البريجنانت النيجرا اللي لونها سوداء في الميد لاين، في الميد لاين. ده الاس الثالث هي سترايا. الاس الثالث اللي هي سكراتش مارك، علامات هارش، سكراتش مارك. ممكن نلاقيها يا جماعه ايزر ديو تو ممكن حاجه لوكال ليجن في السكين، او ممكن بسبب طبعا هو البايل سولت لو زاد زي حالات الاوبستراكتيف جوندس. ده الاس الثالثه. الاس الرابعه ان احنا نشوف سويلنج. طبعا لو لقينا سويلنج هنكومنت زي جراحه. سويلنج دي فين السايت بتاعها؟ ايه الشيب بتاعها؟ ايه السيرفيس بتاعها؟ سكين اوفر اخباره ايه؟ كل انواع لو لقينا ونشوف انتر ابدومينال اكس ابدومينال. طب ازاي اعرف اي سويلنج انتر ابدومينال اكس ابدومينال؟ قول عن هم براسك. لو هم براسك بيكونتراكت ابدومينال ماسل، لما كونتراكت ابدومينال ماسل لو الماس كبرت بدي اكسترا ابدومينال، لو الماس قلت واختفت يبقى دي انترا ابدومينال. يبقى قلنا 4 اس. اول اس قلنا السكار، ثاني اس سترايا، اس الثالث سكراتش مارك، اس الرابعه سويلنج، اخر اس الخامسه يعني هي السكين. اشوف في السكين هل في دايليتد فينز، هل في بيجمنتيشن. طيب لو لقينا دايليتد فينز انا لازم مهم جدا اعرف هل الدايليتد فين دي سببها هل كابت بدوزا نتيجه بورتال هايبرتنشن ولا انفيرو فينا كافا اوبستراكشن. العقل بيقول ان كابت بدوزا اراوند ذا امبلايكس والانفيرو فينا كافا تكون سايد على الجوانب. رقم 2 ان الكابت بدوزا الفين بيملى من اواي فروم امبلايكس، يملى كده والانفيرو فينا كافا يملى ازاي؟ اوبستراكشن او كومبريشن من تحت لفوق. طب ازاي افرق بينهم؟ قال لك نقي لي فين تحت الامبلايكس، افضل فين واشيل ايدي هنا وافضي ثاني واشيل ايدي من تحت. لو الفين ملأ من تحت لفوق يبقى فيه فينا كافا، لو من فوق لتحت يبقى كابت بدوز بتاع بورتال هايبرتنشن. نيجي للباك. اوعى تنسوا الباك في الانسبكشن. بشوف ايه في الباك؟ بشوف ديفورمتي الباك، كايفوسس، كريوزس. بشوف بيجمنتيشن زي مثلا حاجه الكافيه اوليه باتش بتاعت النيوروفايبروماتوزس. بشوف ماسس لايبوما، مش في سويلنج. بشوف حاجه اسمها اوكالت سباينال بيفيدا، ما بيبانش لكن بيبان بينوب عنها حاجه اسمها تاف اوف هير، ده اكيوميليشن اوف هير اراوند في حته لوكالايز طبعا ويجي طبعا في اللامبر ريجن، اسمها اوكالت سباينال بيفيدا. في بيفيد او في حصل بيفيد سباين مشقوق عن بعض سباين. في مشاكل؟ ما فيش مشاكل. نيجي للبالبيشن. اول حاجه في البالبيشن اللي هي تبقى وورم. 2 اريلاكس الابدومينال فاشيا، السوبرفيشال ابدومينال فاشيا او ابدومينال فاشيا عن طريق اني اتني الركبه وابص. عندي نوعين من البالبيشن. اول حاجه سوبرفيشال بالبيشن، 2 ديب بالبيشن. سوبرفيشال بالبيشن الهدف منه الرئيسي تو جين بيشنت كونفدنس، اخد على العيان، ياخد عليا، يعني ياخد عليا ما يخافش مني. رقم 1. رقم 2 من برضو الحاجات المهمه بتاع سوبرفيشال بالبيشن اني اديتكت اني سوبرفيشال سويلنج وانا بعمل ايه كده زي ما نعرف اي سوبرفيشال سويلنج. رقم 3 ان اديتكت اي تندرنس. بيتعمل ازاي؟ بسال العيان اكتر حته مضايقاك فين؟ اكتر حته مضايقاك فين يا عم ناصر مثلا؟ مفيش اكتر حته مضايقاك. بمشي على شكل حرف اس. بمشي ازاي يا جماعه؟ الابدن عباره عن 9 مناطق. 9 مناطق ايه؟ عندي حاجه اسمها رايت الياك، عندي حاجه اسمها لامبر، رايت هايبوكوندريوم، ايبيجاستريوم، جاستريوم، سوبرا بيوبيك، ليفت الياك، ليفت لامبر، ليفت هايبوكوندريوم. بمشي يا جماعه كده وبعمل حركه دائريه ادي واحد وعينيا على وش العيان. شايفين؟ انا ببص على وش العيان
ومركز في ايديا ومركز على وش العيان. فركز ايه في ايديا؟ فركز في ايديا على السوبرفيشال سويلنج وعلى وش العيان على تندرنس. طيب ده سوبرفيشال بالبيشن. رقم 2 عندي بالبيشن، ودي بالبيشن يعني اورجن. شوف اورجن لوحده. واهم اورجن عندنا هو الليفر، يليه السبلين، يليه الجول بلادر، يليه الكدني، يليه السيجمويد كولون، يليه البارا اورتيك ليمف نود. طيب لو في امتحان قال لي بالبيت الليفر، بالبيت الليفر طبعا بالبيت الليفر يعني اجيب اللور بوردر. من وسط الكومنتس اللي قالها الدكتور في بالبيت الليفر كبير ولا صغير؟ طب اعرف ازاي كبير ولا صغير؟ انا لقيت الليفر هنا، مش عارف ان الليفر كبر، ممكن الليفر يكون نفسه نزل وانا فاكره كبير، او يكون ممكن فعلا يكون كبر. طب اعرف ازاي؟ ان اجيب الابر بوردر. اذا لو الدكتور سالني قال لي بالبيت الليفر، قول له حضرتك لازم اجيب الابر بوردر اوف ذا ليفر باي تايتال بركشن او هيفي بركشن. ازاي يا جماعه؟ اد سوبر ستير موش، اد ستير انجل، قابلها سكند ريب، اد سكند سبيس. ممكن بس تقفلي التكييف علشان الصوت يطلع في خلاص كده. ريزونانت ضل تاني ريزونانت الجاي الخامس ضل. يبقى الليفر هنا. اجيب بقى اللور بوردر كده بقى. ممكن اتكلم عن الليفر. اللور بوردر ازاي؟ ببدا من عندي رايت لوب ليفت لوب، عندي رايت لوب وليفت لوب. الرايت لوب ببدا من الرايت الى الكوسا واعمل كده واقول له انا قلت لك حاجه مصر، لا لما ادوس على الماوس خد نفس مش حاسس حاجه، نفس مش حاسس حاجه، نفس بصوا نفس في حاجه، نفس في حاجه منعتها. ده ايه ده ليفر. هذه الطريقه اسمها الوان هاند ميثود او كلاسيك ميثود. في طريقه ثانيه اني اخش مش كده، لا اخش بطرف اصبعي. نفس لقيت هنا يا جماعه ده الرايت لوب. طيب هل في طرق اخرى لاحساس الرايت لوب؟ قال لك في طرق اخرى، وهي الباي مانوال ميثود. ازاي الباي مانوال؟ احط ايدي يا جماعه في اللامبر ريجن واطلع لفوق، كده، اطلع لفوق واخش كده نفس. امتى اعمل الطريقه ديت؟ لو ما حسيتش الطريقه الاولانيه، ما حدش في الامتحان يخش بيها على طول، لا الليفر يا جماعه الطريقه ديت او ديت. ما حسيتوش قولوا في باي مانوال ان ارفع. طيب افرض الليفر يا جماعه كان شرانكن. لو الليفر كان شرانكن وتحت الكوستال مارجن ممكن احسه. لو شرانكن وسيروتيك او فايبروتيك هو بيظهر بس بيتحس. اعمل ايه يا جماعه؟ على فكره النورمال ليفر ما يتحسش انه سوفت، النورمال ليفر بيتحس انه سوفت، ما اعرفش احسه، لكن هو ممكن يظهر واحسه مع انه سيرجري. ليه؟ انه بقى تشينج في الكاركتر اوف ذا كونسيستنسي، بقى فيرد كونسيستنسي. بعمل ايه؟ بخليه سيمي سيتنج واحط ايدي طبعا في الكوستال مارجن. طريقه اسمها هوكينج يعني مع هوك يعني سناره او خطاف. بعمل كده كوستال مارجن كده، احط ايدي كده واقول له خد نفس. لو في ليفر يخبط فيا. طيب اعملها ازاي يا جماعه؟ بقف هنا يا جماعه ورا العيان من فوق واحط ايدي كده، شايفين؟ بس انا طبعا مش عارف ادخل ايدي عشان عنده ليفر هنا وعنده ليفر، مش عارف ادخل ايدي. احط ايدي يا جماعه في الكوستال مارجن هنا، تمام؟ اسمها الهوكينج ميثود. طيب في حاجه اسمها ديبنج ميثود. امتى اعملها يا جماعه الديبنج ميثود؟ عند تنس اسايتس. لو عند تنس اسايتس بطنه قد كده احس الليفر ازاي؟ ده في ميه، ده ليفر. دي حاجه اسمها ديبنج يعني ايه يا جماعه؟ بكونتراكت بايديا الميتاكارب فرنجال جوينت، بعمل كده وما تنيش هنا، لا بعمل كده واستنى. بعمل كده مثلا عند الليفر عنده اسايتس. بصوا يا جماعه ايدي عامله ازاي؟ شوف المنظر واستنى. طبعا ما نعملهاش هنا، اعملها عنده تنس اسايتس. لو عنده تنس اسايتس اسمها ديبنج ميثود. طيب كل ده رايت لوب. في طريقه اخرى يا جماعه مش في الامتحان اسمها السكراتش ميثود او اسمها الاسكالباتوري ميثود او اسمها
ماكلويد ميثود، وهي عباره عن ايه يا جماعه؟ ان اجيب السماعه احطها هنا. معاك سماعه؟ طيب ان احط السماعه يا جماعه فين؟ عند مكان الليفر. انا بقول في ليفر، انت تقول لي مفيش ليفر، في ليفر مفيش ليفر. احط سماعه هنا ولابس السماعه واعمل سكراتش ايزر بصباعي او بكويل واعمل سكراتش كده. الليفر يا جماعه ادي البوردر بتاعه كده. وانا اعمل كده. صوت واطي واطي واطي، واول ما اجي عند البوردر صوت يعلى، اسمها سكراتش ميثود او ماكلويد ميثود. طيب ده كله ايه؟ الرايت لوب. امال فين الليفت لوب؟ قال لك تيجي عند الامبلايكس واطلع لفوق وخد خد نفس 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 نفس. بصوا نفس نفس. حسيت ليفر كده، حسيت ليفر. اول ما احس الليفر بقى كومنت على الليفر. هاو تو كومنت على الليفر؟ رقم واحد، انت حاسس ايه؟ حاسس ماس. الماس دي فين؟ in the right hypochondrium and right epigastric region. الماس ديت مالها؟ الماس ديت انتر ابدومينال اكس ابدومينال. اقول له هم براسك هم براسك، مش عارف احس حاجه، اذا دي انتر ابدومينال. طيب لها علاقه بالنفس بمعنى اخر، لها علاقه بالديافرام. لها علاقه بالديافرام. خد نفس خد نفس. لما اخد نفس تاخد فيا، اذا لها علاقه بالديافرام. اذا الماس دي في رايت هايبوكوندريوم، الماس دي انتر ابدومينال موف اب اند داون ويز ريسبيريشن. مش كده وبس. نيجي على الماس نفسها بقى. البوردر ماله؟ شارب بوردر. ممكن يبقى راوند بس انا حاسه شارب. السيرفيس ماله؟ سموث سيرفيس. ممكن يبقى نودولار زي مالجنسي كان سموث سيرفيس. طب كونسيستنسي، انا شايف انها فيرم الكونسيستنسي. ممكن يبقى هارد الكونسيستنسي زي ايه؟ زي المالجنسي. تندر ولا لا؟ نوت تندر. طيب بالسيشن، والبالسيشن مهمه جدا جدا جدا، لازم باي مانوال. بالسيشن لازم باي مانوال. بعمل كده واقف نفسك نوت بالسيتنج نوت بالسيتنج. والسؤال بقى يا جماعه، السؤال ده اورال بتسال ان هي بالسيشن بالسيتنج ليفر. يعني بالسيتنج ليفر رقم واحد كونجستد ليفر نتيجه رايت سايد هارت فيلير. نتيجه رايت سايد هارت فيلير. رقم واحد. رقم اثنين ممكن مشكله ترايكاسبيد ريجيرج او ترايكاسبيد ستينوزس. ترايكاسبيد ريجيرج زي ما خدنا ترايكاسبيد ريجيرج في الكارديولوجي يعمل سيستوليك اكسبانشن في الليفر، وترايكاسبيد ستينوزس يعمل بري سيستوليك بالسيشن. يبقى ترايكاسبيد ريجيرج عمل سيستوليك بالسيشن والترايكاسبيد ستينوزس عمل بري سيستوليك بالسيشن. ليه بري سيستوليك؟ لان ترايكاسبيد ستينوزس طبعا ده اطفال، فتلاقي ان الاتريم عشان ده نازل دم من الاتريم بالفنتريكل بيكونتراكت جامد. هذا الكونتراكشن ريفلكت على الانفيرو كافا وعلى الليفر بيعمل بالسيشن. او يكون في مشكله في الليفر نفسه زي مثلا ايه؟ الهيباتوم ممكن بالسيتنج ليفر، او الهيمانجوما ممكن يكون بالسيتنج ليفر. اذا عمل كده رايت سايد هارت فيلير، ترايكاسبيد ريجيرج، ترايكاسبيد ستينوزس، ممكن الهيباتوما والهيمانجوما. طيب ايه اللي يعمل تندر ليفر؟ اللي يعمل تندر ليفر رقم واحد كونجستد ليفر، دي رايت سايد هارت فيلير. كل انواع الكونجستد، كل الكاردياك كوزز، ترايكاسبيد ستينوزس، ترايكاسبيد ريجيرج، اللي عنده بريكارديال افيوجن، كونجستد بريكاردايتس، كل ده يعمل تندر ليفر. رقم اثنين انفكشن، زي مثلا ممكن الملاريا تعمل كده، زي مثلا ممكن تايفويد يعمل كده، زي مثلا اميبيزيس، خلاص؟ ليفر ابسس يعمل كده، او يعمل تندر ليفر. ممكن يكون المالجنسي يعمل تندر ليفر. طيب دي مع كل اسئله الليفر. نيجي على السبلين. هاو تو بروفيت السبلين؟ انا تاني رجل عيانه في ريلاكس الابدومينال فاشيا، باجي من الرايت اليك فوسا وامشي كده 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 وخلاص يا جماعه تحت الامبلايكس. ليه يا جماعه؟ انا عاوز ابعد عن الليفر. ممكن امشي كده بس يستحسن يا جماعه تحت الامبلايكس وامشي كده. شايفين؟ امشي تورد الليفت هايبوكوندريا. ازاي اعملها يا جماعه؟ قولوا لما ادوس خد نفس، خد نفس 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 نفس. اهو نفس. في حاجه هنا. ايه دي؟ ده السبلين، ده الكوستال مارجن اهو، السبلين اهو. دي اول طريقه اللي هي وان هاند ميثود. الثانيه طريقه اسمها خلي عين ان رايت لاترال بوزيشن. زي رايت لاترال بوزيشن، نام على جنبك اليمين. لما ينام على جنبه اليمين، هصور من هنا. لما ينام على جنبه اليمين لو في سبلين هينزل بتقل. تعمل نفس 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 اهو. ادي السبلين، دي اسمها رايت لاترال بوزيشن. عندي الباي مانيوال. ازاي الباي مانيوال؟ الباي مانيوال ان احط ايدي ورا هنا وارفع زي الليفر بالظبط. نفس نفس نفس. اسمها الباي مانيوال. ارفع من هنا.
عندي الهوكينج. الهوكينج ازاي؟ اقف من هنا واحط ايدي الشمال كده. خلاص طبعا مش هعملها عشان عنده سبلين. نفس اللي عنده سبلين فعلا يا جماعه احسها اسمها الهوكينج ميثود. يبقى عندي هوكينج للليفر وهوكينج للسبلين. باي مانوال ليفر باي مانوال سبلين. وان هاند ميثود للليفر وان هاند ميثود للسبلين. عندي ديبنج للليفر وديبنج للسبلين. عندي تنس اسايتس احس السبلين ازاي؟ اعمل ديبنج، اعمل كده واستنى شويه. اعمل كده واستنى شويه. طيب ليه السبلين؟ لازم اوصف السبلين كبر ولا ما كبرش؟ غصب عني كبر. يعني انا جاست ان احس السبلين يبقى كبر اتليست 3 مرات. طيب نفس الكلام السبلين احس اكومنت ايه؟ البوردر ده شارب بوردر مثلا، النوتش موجود ولا لا، السيرف بتاعه سموث ولا نودولار، تندر ولا لا، بالسيتنج ولا لا. نفس الكلام بتاع السبلين بتاع الليفر. السبلين زي الليفر بالظبط. بس هو الفرق يا جماعه ان ساعات يسالك سؤال بقى في السبلين زياده. يعني ايه هيوج سبلين؟ ده سؤال بيتسال. وايه الفرق بين السبلين والليفت كدني؟ سؤال يا جماعه هو كومن هنا. هيوج سبلين باي ديفينيشن هو سبلين ذات كروس الميد لاين او بيعدي الابراكس. ايه اللي يعمل كده؟ The most common cause is portal hypertension either due to cirrhosis or bilharziosis. cirrhosis او bilharzial fibrosis. ده رقم 1 portal hypertension cirrhosis او fibrosis. رقم 2 امراض دم زي الثاليسيميا ميجور. رقم 3 اللي يعمل كده برضو كرونيك مايلوكيميا. 4 لو واحد عنده مثلا حاجه اسمها برايمري بوليسايسيميا او بوليسايسيميا روبرا فيرا يعمل هيوج سبلين. او واحد ما عنده حاجه اسمها اسينشال ثرومبوسايسيميا بيسبليتد قوي. كل ده اسمه مايلوبريفرال سندروم. مع المايلوبريفرال سندروم لا اما البليت بتزيد قوي، لا اما الوايت بلاد سيلز بتزيد قوي، لا اما الار بي سيز بتزيد قوي. لو ار بي سي زادت قوي اسمها بوليسايسيميا روبرا فيرا. الوايت بلاد سيلز كرونيك مايلوكيميا. الاخيره بليتد وفوق المليون اسينشال ثرومبوسايسيميا. او يكون انفكشن زي الكلا ازار او الملاريا هيوج سبلين. او واحد يا جماعه عنده مثلا سبلينيك ساركوما او انفلتريشن زي الاميلودوز او الساركويدوزس يعمل هيوج سبلين. رقم 2 خلي سايلنت اسمع باذنك. رقم 2 ازاي افرق بين السبلين اند ليفت كدني. الفرق بين السبلين والليفت كدني ازاي؟ رقم 1 هسألكم اسئله وانتم تجاوبوا. المفروض يا جماعه ان اللي فيه نوتش ده السبلين، اللي بيعدي الميد لاين عاده ده السبلين، اللي انت يو كان نوت انسينويت يور فينجر بتوين الماس والكوستال مارجن. مش عارف ادخل ايدي اهو، مش عارف اخر الصباع بين الماس والكوستال مارجن ده سبلين. نيجي لحاجه اسمها البالوتمنت. ايه هو البالوتمنت؟ البالوتمنت يعني رج. يعني عندي كيس فيه فلويد وفي طوبه في النص، ممكن اخبط هنا يا جماعه الطوبه تتنقل الحذاء الثانيه اسمها بالوتمنت. انا عندي نوعين من البالوتمنت، حاجه اسمها انتير بالوتمنت وبوستير بالوتمنت. انا بسمي البالوتمنت حسب الايد اللي بتحس ولا بتضرب؟ لا، الايد اللي بتحس. يعني مثلا هنا بحط ايدي اليمين ورا، لو ضربت من تحت لفوق وحسيت ايدي اللي فوق اسمها انتير بالوتمنت، لو ضربت من فوق لتحت ايدي تحت اسمها بوستير بالوتمنت. اذا حسب الايد اللي بتحس. وجد ان السبلين از انتير بالوتمنت، يعني اضرب كده احس. امال الكدني از بوستير بالوتد، وفي بعض الناس بيقولوا از انتير انت بوستير بالوتد. الكدني اضرب من تحت احس فوق، اضرب فوق احس تحت. لكن السبلين فقط اضرب من تحت احس فوق بس، از انتير بالوتد بس السبلين. اذا الفرق بينهم هو بوستير بالوتد، اضرب حسيت تحت كدني، ما حسيتش يبقى سبلين. طيب ادي كل اسئله السبلين، الفرق بين السبلين والكدني والهيوج سبلين. ده اسئله بتسال عاده يا جماعه. اذا عندي سؤالين هنا يا جماعه، تندر ليفر بالسيتنج ليفر. هنا السبلين بعد كومنت على السبلين قول لي ليه ما ينفعش تبقى كدني، يعني ايه هيوج سبلين. بعد كده عندي جول بلادر. عشان اكومنت على الجول بلادر لازم اجيب مكانها بالظبط. ازاي اجيب مكان الجول بلادر بالظبط؟ مكان الجول بلادر بالظبط يا جماعه الانترسكشن، التقاء ايه؟ عضله اسمها اللاترال ريكتس. اللاترال بوردر بتاع اللاترال ريكتس مع الكوستال مارجن، المكان ده اللاترال بوردر مع الكوستال مارجن. او
حاجه اسمها الانتيريو سبير اليك سباين اهو، الانتيريو سبير اليك سباين مرورا بالنورمال بوزيشن امبلايكس. خد الامبلايكس تبقى هنا، امشي كده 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 اطلع هنا، امشي كده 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 اطلع هنا، مش هنا. ما انا مشيت يا جماعه في الامبلايكس ديت امشي كده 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 مش هوصل لحته، لازم امشي على النورمال بوزيشن امبلايكس. وجد ان الجول بلادر، اذا اعرف الجول بلادر انها تتحرك فروم سايد تو سايد نوت اب داون. هي مع النفس طالعه نازله، لكن هي نفسيا ما تعرفش تحركها، ما تعرفش تحركها نفسها، لكن تتحرك فروم سايد تو سايد. خلاص. وعندي قانون بتاع الجراحه، بتاخدوه في الجراحه، ودي سؤال ريتن في امتحان الجراحه. كورفازيلو هو الجول بلادر. حاجه من اتنين، لما تبقى كبيره ما بتوجعش، لما بتوجع ومش كبيره بتوجع، اللي هي كده كالكولار كوليسيستايتس. امال اللارج without tenderness enlarged but not tender اللي يعمل كده يا جماعه هو المالجنانت اوبستراكشن، المالجنانت كوليسيستايتس، مالجنانت جول بلادر. اذا عندنا كالكولار جول بلادر توجع، لكن مالجنانت بتكبر. وده طبعا شغل الجراحه. نيجي على الكدني باي مانوال. طب هل الطبيعي ممكن يحس كدني؟ الطبيعي ممكن يحس اللور بول اوف رايت كدني واحده رفيعه قوي، اللور بول اوف رايت كدني. امال احسها ازاي باي مانوال؟ اول حاجه احط ايدي في اللوين وصباعي ده في الريال انجل. اين توجد الريال انجل؟ الريال انجل هي الارتقاء اخر ريب، لاست ريب، مع عضله اسمها ساكروسباينالز. دي اسمها الريال انجل. اول حاجه احطها اني احط صباعي ده على الريال انجل وادوس عليها اشوف في فولنس ولا لا، وابص على وش العيان هل في تندر ولا لا. طبعا نوت تندر. امال ايه اللي يعمل تندر ريال انجل؟ كل امراض الكليه، سواء كان تيومر في الكليه، سواء كان انفلاميشن، بوليميرونيفرايتس، انفكشن، بايونيفرايتس، كل ده يعمل تندر ريال انجل. وبعد كده يا جماعه احط ايدي الثانيه كده واشوف هل حاسس ماس ولا لا. دي اول، دي ناحيه الناحيه الشمال بقى. احنا اتفقنا اخلي وش العيان، ينفع اعمل كده؟ لا، انا ببص لرجل العيان، عايز ابص على وش العيان فاعمل كده. اذا ايدي اليمين هي اللي ورا. واتفقنا يا جماعه الرول في كل الاكزبيشن في الدنيا هو وشي في وش العيان، فاعمل كده واحس، اعمل كده واحس. خلاص؟ ونفس الكلام برضه يا جماعه بدوس بصباعي دوت على الرينال انجل في تندرنس او فورنس ولا لا. ثم بعد كده اجي على السيجمويد كولون، هو في الليفت ايليك فوسا. نزل رجليك واعمل كده. طبعا انا مش حاسس حاجه، هو نورمال ممكن يتحس لو واحد رفيع قوي عنده فول سيجمويد، عنده امساك فظيع، وتحس انه ايه اوبلونج سوسيج لايك، عامل زي السوسيس، اوبلونج سوسيج لايك. طبعا ده مش هيهمنا في البطنه غير في حاجه اسمها بالهارزل بوليكوليك ماس. في عندنا البارا اورتيك ليمف نودز، نيجي جنب الامبلايكس شويه كده بتاع 3 4 سم واعمل كده. خلاص. اسمها بيري اورتيك ليمف نودز، صعب انا اتحسن. نيجي للبركشن، والبركشن اوف ذا ابدومين الهدف منه الرئيسي انك تعمل ديتكشن اوف ذا اورجنز. يعني مثلا انا حسيت في ليفر، لا مفيش ليفر، في ليفر مش ليفر، عامل ايه يا جماعه؟ الاول بوردر جبناه وبعدين في البركشن. اللور بوردر ازاي؟ ضل. بصوا يا جماعه هنا ضل، نفس الكلام هنا. شايفين يا جماعه الاخبار ايه؟ ضل كده يا جماعه هنا. تمام؟ طيب ده رقم واحد. رقم اثنين سبلين، ما تنسوش تروبس اريا. تروبس اريا اساسا دي منطقه ابدومين وليس منطقه تشيست، خدناها في التشيست عشان لكن هي منطقه ابدومين. في مكانها 6 8 9 11 2 3 4 5 سبيس تحتيه 6 سرب او 5 سبيس، الخامس سبيس ده 6 سرب 7 8 اهو 9 11. ادي يا جماعه تروبس اريا. بعمل ازاي؟ بصوا ضل ازاي يا جماعه؟ ضل ازاي؟ شايفين ريزونانت؟ قرب حط السماعه بتاعت الكاميرا طالع الصوت. بصوا ريزونانت ضل. ايه ده؟ مكتوم خالص. ليه يا جماعه؟ مين هنا؟ السبلين. one of the dullness سبلين.
ادي يا جماعه البركشن، لكن الحقيقه يا جماعه البركشن يوم ما يذكر البركشن في الابدومين يساوي اسايتس، يساوي اسايتس. عندنا الاسايتس ثلاث انواع من الاسايتس، اما مايلد اسايتس، اما مودريت اسايتس، اما سيفير او تنس اسايتس. مايلد اسايتس يعني ايه كميه؟ لو واحد وزنه 70 كيلو جرام يعني 500 مللي. او نقول كلمه شيك قوي، مايلد يعني اقل من 7 مللي بير كي جي، اكتر من كده مودريت. اما هو التنس اسايتس او السيفير اسايتس اللي هي اسايتس وعامله امبارسمنت او عامله امبيرمنت اوف ريسبيريشن، عنده تاكيبنينج، هايبوكسيك، عنده بيزل كولابس، فلان كولابس. ماشي. اول حاجه في الاسايتس نعمل ايه يا جماعه في الاسايتس؟ لو مايلد اسايتس في حاجه اسمها ني البو بوزيشن. ايه ني البو بوزيشن؟ باجي اراوند ذا امبلايكس بريزنت، خلاص نام كده بقى على الناصب الني البو، ينام على الني وعلى الالبو. شايفين البوزيشن دوت؟ واجي اراوند ذا امبلايكس تاني بريزنت، مفيش مشاكل. نام تاني على الناصب، وصل؟ معلش. ثم نيجي بعد كده يا جماعه على ايه؟ نيجي بعد كده على المودرن سايتس. في حاجه اسمها شيفتنج دارنس. يعني ايه شيفتنج دارنس؟ يعني الميه يا جماعه بتتكون على شكل حرف يو. الميه بتتكون على شكل حرف يو كده، شكل حرف يو. الرول اوف بركشن ان اصبعي ده بارلل، واجي من الريزن ضل، ثم اجي كده، ثم امشي كده. شوف في ميه ولا لا. طيب تقول لي افرض عملت كده ايه دارنس هنا، مش هعرفك ان دي ميه ولا ماس. انا مشيت كده ايه الدارنس، مش عارفك دي ميه ولا ماس. عملت كده ايه الدارنس. ايه الاجابه؟ ان الميه او الاسايتس فيها ميزه وانها بتشفت، لما احرك مكاني تتغير، لكن لو دي ماس زي ما هي. عشان كده الطريقه اسمها شيفتنج دارنس. فاعمل كده كلها ريجن. افرض ضل حاجه من ثلاثه، يا اما فول بلادر، يا اما ميه فعلا اسايتس، يا اما ماس. فول بلادر مقدور عليها، هقول عيان لو سمحت خش الحمام فضي البلادر. جيت تاني لقيت ضل، حاجه من اثنين، لا اسايتس يا اما تبقى ماس. اعرف ازاي؟ انت لسه قايل ان الاسايتس ليها ميزه ان هي تشفت الدمس. اعرف ازاي بقى؟ نمسك العيان من رجليه نرفعه فوق كده زي الارنب، ما بيحصلش. يعني مش ارفع عين كده واخد ضارب ريزونانت تبقى خلاص دي اسايتس، ما بيحصلش. كده في ناس يا جماعه ما بيهتموش بالطريقه دي اساسا، يخش على طول على السايدز. السايد اعمل كده؟ لا، الرول اوف بركشن لازم وش في وش العيان. اعمل كده عشان الامتحان يا جماعه، الامتحان عباره عن ليفر وفي اسايتس. واحط ايدي كده مفيش مشاكل. طب افرض في سبلين، امشي في السبلين. طب افرض في ضمس هنا مثلا، اقول له نام على الجنب التاني، ايدي مكانها، ما تتحركش صباعي، استنى دقيقه دقيقتين الميه تنزل. لو الضمس اتحول الى ريزونانت يبقى دي حاجه بتشفت. ايه بتشفت الميه؟ طب افرض الضمس زي ما هو تبقى ايه؟ ماس. ماس او يعني حظه لو وحش قوي انسيستد اسايتس. يعني انسيستد اسايتس طريقه تيجي ما تتحركش. هنا ازاي؟ مفيش مشاكل. افرض في ضمس مثلا هنا، نام الناحيه الثانيه وايدي مكانها ما تتحركش واستنى دقيقه دقيقتين، مفيش مشاكل. بتقول لغايه فين؟ بمشي لغايه الاخر، لغايه 100 اجزاء لاين. طيب لو عندي بقى ميه قد كده تنسى اسايتس، اعمل شيفت الضمس. ضل ايه ده؟ ضل من اولها. طب انا عاوز حته ريزم، مش لاقي حته ريزم، البطن كلها ضل ضل ضل. طب اعرف ايه؟ ده فلويد ولا ديت ماس؟ في زي حاجه اسمها سكاشن سبلاش، كان ذكر عيان رموم في رجة ميه، ده ميه، ده ماس. بالبركشن بقى ازاي؟ لو كله ضل، قال لك الميه فيها ميزه ثانيه بقى، ان الميه تقدر تنقل الثريل. لو انا خبطت تنقل الثريل، احسها لكن لو مس لا. يعني واحده بريجننت عملت كده مش هحس حاجه، لكن الميه تنقل الثريل. طيب خلاص، من غير ما تحط ايدك، من غير ما تحط ايدك، عملت كده حسيت ثريل، حسيت النقله ديت. على فكره ده الجلد والسبكيوس فات ممكن ينقلوا. طب ازاي امنع الجلد والسبكيوس فات؟ ان اجيب انذر اكزامنر يحط ايده هنا
another examiner، او العيان نفسه يحط ايده هنا جامد كده. اذا ليه العيان يحط ايده هنا؟ to guard against، عشان امنع الفات ثريل. فاعمل كده، حسيت الثريل يبقى دي فلويد، ما حسيتش بدي ايه؟ مس. دي اسمها طريقه اسمها ايه؟ اسمها ترانسميتد ثريل. اذا عندي ثلاث طرق، لو مايت اسايتس الني البو بوزيشن، لو مودريت الشيفتنج دارنس، لو كان سيفير او تنس اسايتس بعمل حاجه اسمها ترانسميتد ثريل. اذا هدف البركشن هو تشوف الاورجنز والتروبس اريا والاسايتس. هسمع ايه؟ هسمع بالسماعه رقم واحد الانتستاينال ساوند. اول حاجه الانتستاينال ساوند. هي النورمال انتستاينال ساوند يا جماعه من 6 ل 20، وصوت تحت الجيربل ساوند فيري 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 لو بيتشد، فيري لو بيتش ساوند. يسمع الاوفر. اكتر مكان هتحط فيه السماعه يا جماعه جنب الامبلاكس هنا وهنا. طيب ايه اللي يزود يا جماعه الفريكونسي بتاع الانسان ساوند؟ اول حاجه لو عنده كوليك، لو عنده دايريه، لو عنده ايرلي انسان اوبستراكشن بيزود يا جماعه يحب اوفركم الاوبستراكشن. طب ايه اللي يعمل سايلنت ابدومين؟ لو انسان اوبستراكشن قوي، اورجانيك انسان اوبستراكشن، لو باراليتيك الياس، لو بيرتونايتس، كل ده يعمل ايه؟ سايلنت ابدومين. رقم اثنين حاجه اسمها الريان ارت بروي. ايه الريان ارت بروي؟ في ريان ارت هنا وهنا. لو عنده ستينوزيس تحط سماعه اسمها بروي. بروي في الريان ارت ستينوزيس. في الهيباتيك رب، وفي حاجه اسمها سبينيك رب. هيباتيك رب سبينيك رب يعني ايه؟ حط سماعه هنا اسمع في ناس عندهم بيري هيباتايتس زي الهيباتوما، وهنا في البيريسبلينايتس زي سبينيك انفاركشن. واشهر مرضين في الدنيا يعملوا سبينيك انفاركشن السيكل سيل انيميا، ورقم اثنين لو عنده امبولايزيشن زي انفكتيف ميكروباتس. اذا سمعت انسان ساوند ريال ارتيكل، هيباتيك رب، سبلينيك رب. اسمع تاني في الابدومين. لو في ميل وبطنها منفوخه ممكن ادور على فيتال هارت ساوند. لو قالت تسمع لي ايه على بطن العيان، اسمع ايه على بطن العيان، على صدر العيان اسف، اسمع البلمونري اريا. اسمع البلمونري اريا. طب ايه علاقه البلمونري اريا بالابدومين؟ رقم واحد علاقتين. اول علاقه ان بالهارسيا ضربت لي الابدومين ليفر وسبلين وعملت لي بالهازيا بروبالمونيا.